سلام سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بطريقة تاع التحضير او عمل تاع الطاكوس او المقلوب التونسي. هنايا جبت كاس تاع حليب يكون دافي مع زوج مغارف زيت ومغرف خل وشوية تاع الملح ومغرف صغيرة تاع الخميره تاع الخبز. ايا البنات، ومن بعد تلميها شوية بالفرينه وتكون العجينة ماذا بكم تكون طرية. لهنايا البنات خلطي كامل المكونات مع بعضها مليح مليح، ومن بعد البنات تلمي بالفرينه وتحطيها في بسينه وتخليها تريح كما راكم تشوفوا. ايا نروحوا من جهة واحدة اخرى نحكموا انايا لهنايا درت صدر كامل تاع الدجاج. انت مقدورك تحبي ديري ال thon، تحبي ديري كل واحد واش يحب يدير، كاين اللي يحب يدير ال dinde. ايا البنات لهنايا حكمت كامل هذاك الصدر قطعته كما راكم تشوفوا شرائح، وزدت لهنايا قصيتو هذيك الكركاسه البنات انايا ما نرميهاش، نزيد نطيب بها كاش حاجة نخليها غير للبنه، حتى حاجة ما تترمى في هذا الوقت. اي البنات رحت قطعته كما راكم تشوفوا لهنايا مربعات صغيورين. ايا وهنايا رحت درتهم في المقله امام مع شوية تاع الزيت و un pot de yaourt nature مع شوية ملح شوية فلفل كحل شوية راس الحانوت. وكاين البنات لهنايا درت مغرف صغيرة تاع les épices تاع الشاورما راهم يتباعوا عند العطار بالميزان نتايا ومقدورك. ايا لهنايا درت مغرف صغيرة تاع الطوماطيش مع نص فنجان كما راكم تشوفوا تاع الماء بهذيك الطوماطيش الطيب. ولا هنايا وغطيتها وخليتها طيب في غرضها، ماذا بيك يكون النار قليله parce que الدجاج شفتو ما فيه عمر. وهنايا راه مع البطاطا قطعتها وقليتها. ولا هنايا هذيك الخبزة تكون ريحت بعد نص ساعة. ايا رحت هنايا قرصتهم. هنايا واقيلا تجوني 8 حبات ولا 6 حبات. لهنا normalement 8. ايا البنات زدت خليتهم لهنا فرشت الفرينة وزدت خليتهم يريحوا يا ربي 10 دقائق هكا باه كيما تفتحي عفوا باش كي تكوني تفتحي فيها. شوفوا البنات تجي ساهله، يعني تتفتح لكم معكم بالخف وما تاكلكش الفرينة. وهنايا البنات بعد ما سخنت الطاجين، هذا الطاجين تاع ميمتي. يا البنات هنايا شوفوا هنايا ما طيبوش بزاف الخبز، غير قيس ما ياخذ طياب برك. والخبزة اللي طيب كيما راكم تشوفوا ديروها في ال sachet باه تعرق وباه ما تيبسلكمش. وهنايا وجدت هنايا la sauce algérienne، بعد ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله بربي ونوري لكم الطريقة كيفاش خدمتها. انا كنت هنايا نفيلمي الساعة راح لي والله الله راح لي يعني. هنايا درت البطاطا ودرت هذاك الدجاج بعد ما كان طاب، ودرت لهنايا طوماطيش وبصل، كاين يدير شلاضه، كل واش تحبي تعمري عمري اللي كاين عندك حاضر في الدار طيبي. هنايا وجدت 3 ولا 4 كامل على جهة، ستفتهم كامل نحب نعمر ومن بعد نبدا نطيب كما راكم تشوفوا البنات. لهنايا حمريها. انا هنايا بنسيت باه نوري لكم كي نكون هنايا نحمر نفوت عليها بشوية تاع زبدة باه كي يطيب مقرمش كي تاكلوه. وها هي النتيجة البنات، نتمنى يعجبكم وتشاركوني وديروا لي j'aime و abonner. ايا سلام.